واش رايك في l'entrée؟ الحريره تاعها بنينه، يعطيها الصحه. La quiche خاصها طياب، والكروفيت ماشي طايبه كاع، والبوراك مليح، يعطيها الصحه. الله يديك الصحة. الله يسلمك، بصحتكم. ذوق الصحة، ما تعجبكم. بنينة، يعطيك الصحة. يسلمك. يعطيك الصحة، حريرة مغناوية. الله يسلمك. Alors نسرين دارت لنا une entrée حريرة ما شاء الله مليحة. فيها ثاني واحد اللمسات تاع ma belle-mère، على بالي. باينه باينه، هذه تاع الجدود، هذه شي. فيها واحد اللمسات تاع ma belle-mère. نوال، واش رايك في les quiches؟ بوراك c'était مزيت، دارت لنا une quiche، malheureusement la pâte شوية ماشي طايبة، la crevette elle était crue. لا لا. تفضلوا ذوقوا les quiches تاعي. عايشه وقت ما عجبتهاش الحريره، واش رايك عايشه؟ والله كانت الحريره تاعها شوية ناقصه، خاصها شي صوالح، بصح مقبوله، ça marche. البوراك تاعها ثاني ça marche، بصح les tartelettes تاعها اللي دارتهم، الكروفات تاعها خضراء ماشي طايبه مليح، وال tartelettes تاني ماشي طايبه مليح، خاصها طياب. بنان بزاف. بصحتكم، ان شاء الله يعجبوكم.